هذا الإنسان يا جماعة أقذر وأوسخ إنسان شفته في حياتي، يكره الجزائر لدرجة ما تخيلوهاش، لدرجة ما راسك يحبس. أوسخ إنسان يا جماعة. كل ما يلعب فريق جزائري ضد أي فريق في العالم، حتى لو كان، استغفر الله، إسرائيلي، يجي contre المنتخبات والنوادي الجزائرية. واش داروا له الجزائريين؟ يعلم ربي، يعلم ربي. انا تبان لي حفيظ دراجي اللي كاش ما دار له. هذا الانسان يا جماعة اقذر واوسخ انسان شفته في حياتي، يكره الجزائر لدرجة ما تخيلوهاش، لدرجة ما راسك يحبس. اوسخ انسان يا جماعة. كل ما يلعب فريق جزائري ضد اي فريق في العالم، حتى لو كان، استغفر الله، اسرائيلي، يجي contre المنتخبات والنوادي الجزائرية. واش داروا له الجزائريين؟ يعلم ربي، يعلم ربي. انا تبان لي حفيظ دراجي اللي كاش ما دار له.